الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب ولا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميعا إنا أرسلنا عليهم طويلا رب المشرق والمغرب فاتخذ له وكيلا فاصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معكم والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم سيبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة لأنفسكم من خير تجدوه عند الله واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.